فيفو أعلنت عن موبايل جامد حرفيا في التصوير كأنه كاميرا بتصور بيها، وهو الفيفو في 13 برو 5G. موبايل بمواصفات رائعة جدا، إن شاء الله هنعرفها من خلال الفيديو، وكمان هنعرف المميزات والعيوب، وفي النهاية هتكلم عن السعر. بس الأول صلوا على النبي ويلا بينا ندخل في التفاصيل. اهلا بيكم من جديد في عالم الموبايلات. تعالوا كده نشوف مع بعض الاول المواصفات العادية اللي موجودة في الفيفو في 13 برو 5G. والبداية مع التصميم. الموبايل مصنوع من الازاز بالكامل، سواء الظهر او الاطار الجانبي او حتى الواجهة الامامية، ومضاد لقطرات الماء والغبار بشهادة IP54، وبيدعم بصمة الاصبع موجودة في الشاشة، وبيدعم بصمة الوجه او خاصية التعرف على الوجه. وكمان الموبايل بيدعم خاصية NFC للدفع الالكتروني الذكي ونقل الملفات عن قرب، وبيدعم خاصية الاوتو جي لنقل الملفات عن طريق فلاشة خارجية من خلال منفذ الشحن. وللأسف الموبايل بيدعم سماعات مونو عادية وليست استيريو. ووزن الموبايل 188 جرام والسمك 7.5 مللي. والموبايل بيجي بأحدث نظام تشغيل اندرويد 14. دي المواصفات العادية اللي موجودة في الفيفو في 13 برو. نيجي بقى للمواصفات الرئيسية واللي من خلالها بتقرر هتشتري الموبايل، وبتحكم على الأداء. والبداية مع البطارية، واللي بتكون بسعة 5000 ملي امبير، وشاحن سريع بقوة 80 واط هيشحن في وقت قليل جدا، ومنفذ الشحن تايب سي. نيجي بقى لمساحة التخزين. الموبايل بثلاث اصدارات. الاصدار الاول رام 8 جيجا مع ذاكرة تخزين 256 جيجا بايت، والاصدار الثاني رام 12 جيجا مع ذاكرة تخزين 256 جيجا بايت. اما الاصدار الثالث والاخير رام 12 جيجا مع ذاكرة تخزين 512 جيجا بايت، والموبايل ما بيدعمش تركيب كارت ميموري. اما عن اداء الفيفو في 13 برو 5G، الموبايل بيجي بمعالج من شركة ميديا تك ديمينست 8200 ثماني النواة بدقة تصنيع 4 نانومتر. المعالج هيكون موفر في الطاقة. والمعالج الرسومي مالي جي 610. المعالج بيقدم أداء رائع جدا في كل الاستخدامات، سواء في الإنترنت أو مشاهدة الفيديوهات أو الصور، أو حتى في الألعاب الخفيفة والألعاب التقيلة. حدث ولا حرج، بيقدم أداء رائع وسريع وسلس. وكمان من أهم مميزاته بيدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K. هيجي واحد هيقول لي التصوير داخله إيه بالمعالج؟ هقول لك بكل بساطة يا صديقي العزيز، المعالج هو عقل الجهاز، هو الآمر الناهي في كل شيء حرفيا في الموبايل. ده الموضوع بمنتهى البساطة. نيجي بقى لشاشة الفيفو في 13 برو، واللي بتكون قوية من نوع الأموليد بحجم 6.7 بوصة بجودة 1.5K، جودة عالية جدا مع معدل تحديث 120 هرتز. هيفرق في سرعة الشاشة بشكل كبير، خاصة في الألعاب التقيلة. ومعدل السطوع 2800 شمع علشان الشاشة تكون فائقة الوضوح في ضوء النهار وتحت أشعة الشمس. بالإضافة إنها بتدعم خاصية ال HDR10 بلس، وبتدعم الوضع الليلي واضح مائة العين. الشاشة من أهم مميزات الموبايل، وهتقدم أداء رائع جدا في كل الاستخدامات. لو أنت بتلعب على الموبايل مش هتحس بلاج، ولو أنت في ضوء النهار الشاشة هتكون فائقة الوضوح. حتى لو أنت تحت أشعة الشمس الشاشة فائقة الوضوح. شاشة أموليد بجودة عالية مع معدل تحديث 120 هرتز، فكل ده بيديك أداء رائع للشاشة بكل تأكيد. تعالوا بقى نشوف أهم ميزة موجودة في الفيفو في 13 برو 5G، وهي الكاميرات الخلفية، واللي بتكون ثلاثية مع فلاش ليد. والثلاث كاميرات بيكونوا بدقة واحدة 50 ميجا بكسل. الكاميرا الأولى والأساسية بتدعم المثبت البصر الإلكتروني، والكاميرا الثانية للتقريب حتى 2x، والكاميرا الثالثة للتصوير الواسع الترا وايد. الكاميرات الخلفية أهم ميزة موجودة في الفيفو في 13 برو، هتقدم أداء رائع جدا من حيث الجودة والألوان. وشركة فيفو عملت شراكة مع شركة زيس للتصوير الفوتوغرافي علشان تاخد تجربة تصوير رائعة وتكون مميزة عن باقي المنافسين في نفس الفئة السعرية. أما الكاميرا الأمامية أو كاميرا السيلفي في الفيفو في 13 برو بتكون بدقة 50 ميجا بكسل برضو مع فلاش ليد مزدوج، وبتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K. الكاميرا الأمامية أو كاميرا السيلفي زيها زي الكاميرات الخلفية بتقدم أداء رائع جدا من حيث الجودة والألوان، هتاخد صورة رايقة ومحترمة مفيهاش أي مشاكل. نيجي بقى للعيوب والمميزات للفيفو في 13 برو. لازم تعرف يا صديقي العزيز إن مفيش أي موبايل خالي من العيوب، ولا موبايل كله مميزات. هبدأ أولا بالعيوب. أول عيب في الموبايل لا يدعم منفذ سماعات الأذن 3.5 مللي. والعيب الثاني لا يدعم سماعات السيريو، للأسف بيدعم سماعات مونو عادية. أما العيب الثالث لا يدعم تركيب كارت ميموري لتزويد المساحة الخارجية. دي العيوب. نيجي بقى للمميزات. أول ميزة في الفيفو في 13 برو، البطارية قوية تكفي لكل الاستخدامات طوال اليوم مع شاحن سريع
بقود 80 واط هيشحن في وقت قليل جدا. وتاني ميزه موجوده في الموبايل، المعالج قوي وسريع في كل الاستخدامات، سواء الاستخدامات العاديه زي الانترنت او مشاهده الفيديوهات، او حتى في الالعاب الخفيفه والالعاب التقيله زي بابجي او كول اوف ديوتي او فري فاير. المعالج بيقدم اداء رائع وسريع. والميزه الثالثه في الفيفو في 13 برو، الشاشه رائعه لانها من نوع الاموليد بجوده عاليه مع معدل تحديث 120 هرتز، فهتاخد تجربه شاشه قويه وسريعه ما فيهاش تهنيج ولا فيها لاج. والميزه الرابعه في الموبايل، الكاميرا الاماميه او كاميرا السيلفي بتقدم اداء رائع، جودتها عاليه جدا لانها بدقه 50 ميجا بكسل وبتدعم تصوير الفيديوهات بجوده ال 4K، ودي حاجة روعة الصراحة. والميزة الخامسة والأخيرة في الفيفو في 13 برو، الكاميرات الخلفية أهم ميزة موجودة في الموبايل، وبتقدم أداء رائع جدا لأن الشركة عملت شراكة مع شركة زيس للتصوير الفوتوغرافي علشان تجربة التصوير تكون مختلفة عن الآخرين، مختلفة من الآخر عن المنافسين. دي العيوب والمميزات. نيجي بقى لاخر حاجه ودي اللي هنهي بيها الفيديو، هي سعر الفيفو في 13 برو. هقول السعر بالدولار لنسخه الرام 12 جيجا مع ذاكره تخزين 512 جيجا بايت بحوالي 570 دولار امريكي. على فكره الموبايل نزل اندونيسيا وهينزل بعض الاسواق خلال الفتره اللي جايه. وبس كده، يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت افيدكم بشكل كبير. ما تبخلوش على اخوكم بالدعم، لايك للفيديو واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس لو بتشوفوني من على اليوتيوب. اما لو بتشوفوا الفيديو من على فيسبوك، لايك للفيديو ومتابعة للصفحة. في النهاية ما تنسوش تصلوا على النبي. اشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.